السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم مجددا. إن شاء الله اليوم سنرى معا كيفية عمل هذه الزهرة الجميلة. بسم الله. نبدأ أولا بعمل عقدة على الإبرة، ثم نرتفع منها ب60 سلسلة. 1 2 3 4 5. حسنا، ها هي 60 سلسلة. الآن سنرتفع ب3 سلاسل أخرى. 1 2 3. والآن سنبدأ بالصف الأول، سنترك 5 سلاسل من بعد الإبرة. 1 2 3 4 5. وفي السلسلة السادسة سنشتغل عمود بلفة. هكذا، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم عمود بلفة في نفس الغرزة. بهذا الشكل. الآن سنترك سلسلتان، ثم في السلسلة التالية سنشتغل عمود بلفة. نترك سلسلتان، ثم في السلسلة الثالثة عمود بلفة. ثم نرتفع بالسلسلتان، ثم عمود بلفة في نفس الغرزة. وهكذا سنحصل على غرز على شكل حرف V. بين كل غرزة V و V أخرى مسافة سلسلتان. والآن سنكرر، سنترك سلسلتان، ثم في السلسلة الثالثة سنشتغل عمود بلفة، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم عمود بلفة في نفس الغرزة. نكرر هكذا حتى نهاية هذا الصف. حسنا، وصلنا هكذا إلى نهاية الصف، وبقي لدينا 3 غرز. سنترك غرزتان ونشتغل في آخر غرزة عمود بلفة واحدة فقط. وفي هذا الصف سيكون لدينا 19 غرزة على شكل حرف V. حسنا، الآن الصف الثاني سندير العمل، ثم سنشتغل مباشرة في وسط حرف V هنا، أو الفراغ المكون من سلسلتان. سنشتغل فيه غرزة تزايد بعمود بلفة. واحد 2 في نفس الغرزة أو في نفس الفراغ، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم مرة أخرى غرزة تزايد عمود بلفة في نفس الفراغ. وهكذا يكون حصلنا على أول غرزة صدف مكونة من عمودين بلفة في هذا الصف. والآن سنكرر، سننتقل مباشرة إلى حرف V الثاني ونشتغل فيه غرزة تزايد عمود بلفة،
1 2 في نفس الغرزة، ثم نرتفع بالسلسلتان، ثم غرزة تزايد، عمود بلفة في نفس الفراغ. وها هي غرزة الصدف الثانية في هذا الصف. سنكرر هكذا في جميع الغرز حتى نهاية هذا الصف. سنشتغل مباشرة في وسط حرف ال V، غرزة تزايد، عمود بلفة، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم غرزة تزايد، عمود بلفة في نفس الفراغ، وهكذا سنكرر. حسنا، وصلنا هكذا إلى نهاية الصف الثاني، وحصلنا فيه على 19 صدفة بهذا الشكل. الآن سنقفل الصف بمنزلقة في آخر فراغ موجود لدينا هنا في الصف الأول. سنقفل بمنزلقة. والآن الصف الثالث سندير العمل، وسنشتغل مباشرة في وسط الصدفة الأولى هنا، أو في الفراغ المكون من سلسلتان، سنشتغل فيه 12 عمود بلفة. واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، أحد عشر، واثنى عشر. ثم سنشتغل غرزة حشو في الفراغ الموجود بين غرزتا صدف. هنا في هذا الفراغ سنشتغل فيه حشوة، وهكذا حصلنا على أول بتلة في هذه الزهرة. والآن سنكرر نفس الخطوات. سننتقل مباشرة إلى وسط الصدفة الثانية، ونشتغل في وسطها 12 عمود بلفة. واحد، اثنان، واثنى عشر. ثم سنشتغل في الفراغ التالي الواقع بين غرزتا صدف، سنشتغل فيه حشوة. ثم نكرر بنفس الطريقة حتى نهاية هذا الصف. حسنا، وصلنا هكذا إلى نهاية الصف الثالث، وحصلنا فيه على 19 بتلة بهذا الشكل. والآن سنقفل الصف بحشوة في الفراغ الموجود هنا لدي في الصف الأول، هنا بعد البتلة الأخيرة مباشرة سنقفل بحشوة، ثم نرتفع بالسلسلة. وقبل أن نقص الخيط سنترك خيط كافي
نستخدمه لاحقا في خياطة الزهرة، ثم نقص الخيط. الآن الصف الرابع والأخير سنضع إطار حول هذه البتلات، سنأتي بلون آخر ثم نبدأ بعقدة على الإبرة، ثم سنشتغل في أول بتلة هنا وفي أول غرزة سنشتغل مباشرة غرزة حشو. هكذا، ثم سنكرر، سنشتغل غرز حشو في جميع الغرز الموجودة لدي هنا في أول بتلة. بقيت لدي هنا غرزة حشوة. هكذا انتهينا من أول بتلة، والآن سنشتغل منزلقة في غرزة الحشوة الموجودة بين بتلتين، سنشتغل فيها منزلقة، ثم سنكرر، سننتقل مباشرة إلى البتلة الثانية ونشتغل في جميع غرزها غرز حشو، ثم سنشتغل منزلقة في غرزة الحشو الموجودة بين بتلتين، وهكذا نكرر حتى نهاية هذا الصف. حسنا، هكذا انتهينا من الصف الرابع، والآن سنبدأ في تكوين الزهرة. سندخل هذا الخيط الذي تركناه سابقا في إبرة خياطة، ثم هذا الجهة الأمامية للعمل سنبدأ بلف البتلات هكذا من الجهة الخلفية بهذا الشكل، وسنستمر بلف البتلات هكذا على بعضها حتى آخر بتلة. حسنا، هكذا انتهينا من لف البتلات على بعضها، وسنحصل على زهرة بهذا الشكل. والآن سنبدأ بتثبيت هذه الطبقات معا باستخدام الإبرة. سنبدأ بالخياطة وسنستمر حتى نتأكد أننا ثبتنا جميع هذه البتلات أو هذه الطبقات معا. حسنا، الآن سنبدأ في عمل ورق شجر
لهذه الزهرة سنبدأ بعقدة على الإبرة، ثم نرتفع منها ب8 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8، ثم نشتغل منزلقة في أول سلسلة بدأنا فيها حتى نحصل على حلقة. الآن سنرتفع بسلسلتان وليست لها أي اعتبار، وهذا سيكون الدور الأول. سنشتغل في نفس الحلقة 16 عمود بلفة، واحد، اثنان، ثلاثة، أربعة، خمسة، وفي نهاية الدور سنقفل بمنزلقة ليست في السلسلة إنما في أول عمود بلفة هنا. الآن الدور الثاني سنرتفع ب8 سلاسل، 2 3 4 5 6 7 8، ثم نترك 3 غرز متتالية ونشتغل حشوة في الغرزة الرابعة. وكذا حصلنا على أول حلقة في هذا الدور. والآن سنكرر، نرتفع ب8 سلاسل، 3 4 5 6 7 8، ثم نترك 3 غرز متتالية ونشتغل في الغرزة التي تليها، نشتغل حشوة هكذا. الآن سنبدأ بالعمل في هذه الحلقتين وسنشتغل في صفوف. ندير العمل ثم نشتغل في أول حلقة هنا سنشتغل فيها حشوة، ثم عمود، نصف عمود بلفة، ثم 3 أعمدة بلفة، 1 2 3، ثم 5 أعمدة بلفتين في نفس الفراغ، 1 2 3 4 وهذه الخامسة بهذا الشكل. سندفع بالغرز هكذا. والآن نرتفع بسلسلتان، ثم سنشتغل في نفس الفراغ 5 أعمدة بلفتين، 1 2 3 4 وهذه الخامسة.
ندفع الغرز هكذا. والآن سنشتغل 3 أعمدة بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3، ثم عمود نصف عمود بلفة في نفس الفراغ، ثم غرزة حشو في نفس الفراغ. وهكذا تكونت لدينا أول ورقة شجر بهذا الشكل. والآن سنكرر نفس الطريقة، نفس هذه الطريقة في الحلقة الثانية. سنبدأ بحشوة، ثم نصف عمود بلفة، ثم 3 أعمدة بلفة، ثم 5 أعمدة بلفتين، ثم نرتفع بالسلسلتين، ثم 5 أعمدة بلفتين، ثم 3 أعمدة بلفة، ثم نصف عمود بلفة، ثم حشوة في نفس الفراغ. حسنا، ها هي الورقة الثانية. والآن سنكمل الصف الثاني، سندير العمل ونشتغل مباشرة في الغرزة التالية منزلقة، ثم حشوة في الغرزة التي تليها، ثم نصف عمود بلفة في 7 غرز متتالية. واحد، 2، 3، 4، 5، 6 و7. هكذا. الآن وصلنا إلى الفراغ الموجود في رأس الورقة المكون من سلسلتان. سنشتغل فيه عمود نشتغل فيه غرزة تزايد بنصف عمود بلفة. 1، 2، نصف عمود بلفة، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم مرة أخرى في نفس الفراغ سنشتغل غرزة تزايد نصف عمود بلفة. 1، 2 في نفس الغرزة بهذا الشكل. والآن سنشتغل في نصف عمود بلفة في 7 غرز متتالية متجهين إلى الأسفل. 1، 2، 3، 4، 5، 6 و7. ثم بقيت لدي هنا غرزتان، سأشتغل في الغرزة التالية حشوة ثم منزلقة. بهذا الشكل. والآن سنكرر نفس هذه الخطوات في الورقة التالية. سنشتغل مباشرة في أول غرزة فيها منزلقة، ثم في الغرزة التالية حشوة، ثم نصف عمود بلفة في 7 غرز متتالية متجهين إلى أعلى الورقة.
1 2 3 وصلنا هكذا إلى رأس الورقة. سنشتغل فيها غرزة تزايد بالنصف عمود بلفة، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم غرزة تزايد بالنصف عمود بلفة في نفس الفراغ. هكذا، ثم نصف عمود بلفة في 7 غرز متتالية متجهين إلى الأسفل. حسنا، هكذا اشتغلنا في 7 غرز متتالية. بقيت لدي هنا غرزتان، سأشتغل حشوة في الغرزة التالية، ثم في آخر غرزة سنشتغل منزلقة بهذا الشكل. الآن الصف الثالث والأخير سندير العمل. سنشتغل مباشرة في الغرزة التالية منزلقة، ثم حشوة في جميع الغرز الموجودة لدي هنا حتى نصل إلى رأس أو إلى طرف الورقة. سنشتغل في جميع الغرز غرز حشو. حسنا، وصلنا هكذا إلى الفراغ الموجود في رأس أو في طرف الورقة. سنشتغل فيه غرزة تزايد بحشو 1 2 في نفس الغرز في نفس الفراغ، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم غرزة تزايد بحشو في نفس الفراغ بهذا الشكل. والآن سنشتغل في الغرز التالية متجهين إلى الأسفل. في جميعها سنشتغل غرز حشو، وفي آخر غرزة سنشتغل منزلقة. حسنا، وصلنا هكذا إلى آخر غرزة سنشتغل فيها منزلقة، ثم منزلقة هنا بين البتلتين، نشتغل منزلقة. والآن سننتقل إلى الورقة الثانية ونشتغل منزلقة في أول غرزة فيها، ثم غرز حشو في جميع الغرز الموجودة لدي هنا متجهين إلى الأعلى. حسنا، وصلنا هكذا إلى رأس الورقة. سنشتغل في الفراغ غرزة تزايد بحشو، ثم نرتفع بسلسلتان، ثم غرزة تزايد بحشو في نفس الفراغ. ثم نكمل غرز حشو في جميع الغرز الموجودة لدي هنا، وفي آخر غرزة سنشتغل منزلقة. حسنا، وصلنا هكذا إلى آخر غرزة في هذا الصف. سنشتغل فيه منزلقة، ثم سنشتغل منزلقة في الصف الثاني هكذا، ثم منزلقة في الصف الأول هنا حتى نصل إلى الدائرة أو إلى وسط الورقة أو قاعدة الورق، ثم منزلقة
في نفس الغرزة التي انتهت فيها هذه الورقة. نرتفع بسلسلة، وقبل أن نقص سنترك خيط كافي ثم نقص، ثم سنحضر إبرة خياطة وندخل طرف هذا الخيط في الإبرة، ثم نبدأ بخياطة هذا الجزء الدائري بالجزء السفلي الدائري أسفل الزهرة بهذا الشكل. ثم نبدأ بالخياطة. وشكرا جزيلا لكم على المشاهدة، وإن شاء الله يكون الفيديو أعجبكم واستفدتم منه، وإلى لقاء آخر مع فيديو جديد وزهرة أنيقة بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.